صباح الخير. اليوم الأحد، حجزنا بالقطار على باكر على لعبة العراق النهائية كأس الخليج، وهاي أنا بالمحطة. نتذكر أيام زمان، هاي المحطة قضيت بيها بالكلية 4 سنوات في الموصل، قضيت بيها 6 سنين بالبصرة. قطار البصرة أقدم قاطرة بخارية استعملت في السكك الحديد العراقية، يعني صنعت في برلين عام 1914 شركة آيوريك، وضعت بالخدمة عام 1914. حمولتها 9 طن، وزنها 37 طن، سرعتها 25 ميل، يعني تقريبا 40 كيلو متر بالساعة. أوقفت عن العمل في 13 آب 51، وضعت بهذا المكان باحتفالات 14 تموز. صدق أثر قديم. هاي ب 1913 بألمانيا. طبعا هذا البناء إنجليزي، هذا توقيت الإنجليزي جرينتش، هذا توقيت العربي. حتى ما تقولون اصور لكم في شيء عجيب، راح اطببكم داخل هذا القطار، شوف لكم شلون يمشي. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اوه، شنو هاي؟ هنا كورة مال فحم حجري، هذا فحم الكوك هنا، وهذا هنا البخار. شغلة تعبانة. هذا هنا يحطون مي بالجدر هذا ماله، والبخار هنا يضغط على التايرات، وهاي العتلات، وهذا هنا المحرك مالها. المحطة العالمية ساحة العلاوي، وهذا جامع بحمدنية. الناس تيجي تحجز لعبة دورة الخليج، باكر لعبة قطر والعراق، وراها لعبة نهائية. تحياتي لكم.